يا أخي يا حسين أين أبي علي المرتضى ليرى انكساري ليرى انكساري للعدا وتخضعي أخي يا أبا عبد الله أخي هل سمعت بنعيك أمك الزهراء وويلاه حين نعيت أم لم تسمعي أخي ما عودتني منك الجفا أخي ما عودتني منك الجفاء فعلى ما تجفوني وتجفو من معي انعم جوابا يا حسين أما ترى يا شمر الخنا بالصياط كسر أضلعي فأجابها من فوق شاهقة القنايا قضي القضاء بما جرى فاسترجعي بعد يا أبا عبد الله وتكفلي حال اليتامى وانظري ما كنت أصنع في حماياهم فاصنعي على هواي كثر دخان المخيم يا أبو علي كثر دخان المخيم على هواي تمنيت الدهر يمشي على هواي وظل يمك وسولف لك على هواي حكي يا حسين عقبك ضال بيه كلنا ويا زينب يا حكي يا حسين عقبك ضايا بيا يا وانصار من شفتك على التربان خويا يا ابو علي وانصار بخيامي بقيت لا خوان خويا ولا انصار وانصار صحت يا عباس عن حسين وين صار انا الما يسوى يسلب ثوب خيه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.